حياكم الله اخواني، اليوم جيناكم فيديو شرح جديد كيفية تفعيل هدايا الفيديوهات في التيك توك. يعني كيف اي شخص بامكانه يرسل لك هدايا على الفيديوهات في التيك توك، بس لازم يكون عندك 10,000 متابع. تابعوا معي طريقة الشرح اخواني. ندخل على صفحتنا على التيك توك. بعد ما دخلنا على صفحتنا على التيك توك بنضغط على ثلاث شخطات يلي فوق، بعدها بنضغط على ادوات المبدعين، وبعدها بننزل لهون على التربح. اول خيار بتلاقوه مركز المبدعين، ثاني خيار الاشتراك، ثالث خيار هو هدايا الفيديوهات. بنفوت عليه يا اخواني، ومثل ما تكونوا شايفين الهدايا يمكن للمشاهدين ارسال هدايا على الفيديوهات المؤهلة الخاصة بك عند تشغيل الميزة. يعني نحن شو بنساوي؟ بنشغل هاي الميزة تشغيل الهدايا، وهيك مثل ما نكون شايفين اشتغلت. صار بإمكان أي صديق من أصدقائنا يرسلنا هدية على الفيديوهات في صفحتنا على التيك توك. أخواني الله يسعدكم، لا تنسوني بالاشتراك بالقناة ولايك، الله يسعدكم دنيا وآخرة يا رب.